شوفي الحلوين هول. هلا فقتي دغري ظاهرة؟ عبالي بوزة، بدي اروح اكل بالمول. خديني معك. ارتاحي انت اليوم شوي. زعلانة مني؟ أنا ما إلي غيرك وهالبيبي اللي ببطنك، ما تزعلي مني. بتعرفي شو مشكلتك؟ إنك كل يوم بوجه، كل يوم شخصية. امتى رح تكوني ماريا أنت؟ إيه بس حلو التغيير. لا بتعرفي هي أول مرة بقوم من النوم وبيكون في شخص بحياتي عم فكر فيه. موسى مريض. عادي بس صادق. كتير بخوفني مرات، ولا مرة بحس معه بالأمان، بس هيدا الشي اللي بخليني أفكر فيه على طول. قومي قومي روحي احكي لبوسى، يلا.